Bonjour les filles, واش راكم؟ J'espère que vous allez bien. Alors اليوم جيتكم une nouvelle recette super facile. Alors premièrement نبداو بلا بات بريزي ديالنا اللي هي نسحقوا زوج حبات بيض 500 غرام de farine, la vanille ou 250 غرام de beurre ou 150 غرام de sucre. Alors هنا دوكا نبدا ندير لا بات بريزي ديالي ومن بعداتيك نوريكم لا سويت. فوالا هنا راني حنخلط لي زانغريديون ديالي توجور الفارينه هي الاخرى هذه على بالنا كامل بها. فوالا ولو بور ديالنا يكون طومبيراتور امبيونط ما ديروهش من الفريجيدير ديريكتومون كي البيض كي الزبده ماشي تجيبوهم من الفريجيدير وتروحوا تخلطوهم. الوغ هنا لاباط تاعي تجيني شوفوا كولونت جوغ فريمون تلاصق في اليدين نخلوها تريح 10 دقائق. معكم تشوفوا هنا ابري ما ريحت بديت نفتح درت الفارينه فوق المول ديالي وزت الفارينه من الفوق وبديت نحل لاباط تاعي. واش نحكي لكم لاباط ما فيهاش لا لوفور ما تتنفخش يعني كي طيب تجي روعه تجي كروكونت تجي يعني هايله مقرمشه و ميم طون طريه. فوالا هنا يعني فتحت لاباط تاعي واش نحكي لكم شوفوا هنا سقمت كاع لي بوردور هذوك بنيتهم انايا كيما راكم تشوفوا راني بنيتهم كامل. ودوكا من بعد راني حندير انا لا طارتو بوم مانيش حندير اون طارتو سيترون ولا حندير لا طارتو بوم نتقبها غير شويه ما تدخلوش كامل الفرشيطه دخلوها غير شويه هكذا ونخليها تريح ما نديرهاش في فريجيدار باسكو راني حنفرغ لها لا كريم يعني حطيب مع لا كريم هذيك. وفضلت لي لا بات بريزي حندير اون طارتو سيترون غدوه ان شاء الله يا ربي نديروها في ساشيت كونجيلاسيون ما تنساوش. الوغ هنايا لا كريم انا لا كريم هذه انا اللي اخترعتها يعني الطريقه تاعي الخاصه. انا كتبت لكم لي زانغريديون كما راكم تشوفوا نخلطوا كلش في الغوبو دو بريفيرونس ولا بالفوي فرشيطه المهم باتور زوج حبات بيض لا فاني مايزينا السكر خلطوا هكا تجينا اون كريم ليكيد لو ريزولتا. واش نحكي لكم تجي روعه. انا فرغت هنايا شويه هنايا كيما راكم تشوفوا فرغت غير شويه ودوكا نستف كامل هذاك التفاح ديالي. هذاكم تجي لا طارت خفيفه وماشي سكري بزاف ماشي كيما هذيك تاع لا كومبوت. انا ما نحبش لا طارتو بوم اللي فيها لا كومبوت هذيك ولا لا كريم باتيسير هذيك تجيني ثقيله. فوالا مي هذه خفيفه. الوغ هنايا درت كامل التفاح ديالي ستفتو وابري ما نستف كامل هذاك التفاح نزيد نفرغ لا كريم ديالي من الفوق كيما راكم تشوفوا تاني نفرغ كاع لا كريم ديالي ونشعلوا الفوغ ديالنا 170 دوغري ونخلوها طيب بلا قل يعني تاخذ راحتها في الطياب. هنايا بيان سور لا باز تاع لا طارتو بوم سي لو سكر رو. انا عمرتها ما نكذبش عليكم وانا ماما ديروا غير شويه مي انا عمرتها باسكو جادور جور سا دون ان ريزولتا كاراميليزي تو انا تعجبني. الوغ هنايا شوفوا درت كامل لو سكر رو ديالي كدا شوفوا درت كامل. فوالا عباكم تجي هايله وكي طيب واحد الريحه كطيب واحد الريحه واش نحكي لكم. شوفوا هنايا طابت لي تجي روعه. شوفوا عباكم تجي بيان دوغي كي لا بات كي لا كريم ولي بوم هادوك. انا درت لها لا جولي بيان سور باش تقعد تبرينا الله الله وتشهينا بيان سور. سينو هنا قسمت ان بوتي مورسو باش نوري لكم الداخل كيفاش تجي. شوفوا تجي روعه شهيتكم في الجنه ان شاء الله. جيسبر كو عجبتكم لا ريسيت ديالي. اذا عجبتكم ما تنساوش ديروا لي جيم وتخلوا لي ان كومونتير اي سورتو ابونيفو لتحت. دوك نخلي لكم الاخر فوالا نخليكم باش تابونيو. المهم بريف فوالا سينو شوفوا هنايا قطعت بديت ناكل واش نحكي لكم يا اما جات هايله. فوالا بيزو